معكم غزلان دو لاشين ماما ريتا تي في. مرحبا بكم معايا. اليوم جيت لكم بفيديو اول على اخر المشتريات ديالي اللي درتهم في لي سولد. كيف كتعرفوا هنا اون انجلتير لي سولد كيبداو لو 26 ديسمبر، كيتسمى البوكسين داي، هو لو غران جور ديال لي سولد، و تيكونوا تخفيضات اللي مهمه. دونك انا جو في كيلكو زاشا. دونك عندي الحوايج هما حطاهم هنايا، تقديت من برايمارك. جيت ايتوني دايوغ انهم دايرين لي سولد باسكو هما حوايجهم اصلا رخاص، مي حتى هما دايرين لي سولد. تقديت من غاب، من ايكيا، وشنو عاوتاني خديت من نيكست واحد لا مارك اللي عندنا هنايا، هي مارك زوينه و لي برودوي ديالها دو بون كاليتي. وصراحه هي اللي كيكون عليها زحام بزاف من لو جور ديال البوكسين داي، حيت كدير تخفيضات اللي فريمون زوينين بزاف. دونك انا خديت منها اغلبيه الحوايج لبنتي ولمون ماري. دونك غادي نبدا لكم دابا نوريكم حاجه بحاجه. فوالا لي في. دونك الحوايج هما حطاهم هنايا. غادي نبدا لكم شنو شريت لبنتي. دونك من غاب، حيت ما خديناش منها بزاف الحوايج، من غاب خديت لبنتي هاد السورفيت هذا. فوالا رطيطو زوين وسخيخن، جاها كبير برشي شويه. دونك خديت لها ديال عامين، هي يلاه عندها عام ونص. مي زوين. لو بري ديالو كان هو 20 باوند، 20 باوند، وانا خديته ب10. وخديت ليها السروال اللي تيجي معاه حتى هو نفس الشكل. خديت ليها لا طاي ديال عامين. باغ كونطخ هذا جاها مزيان، هذا كان ب10 باوند وخديته لها ب5 واقيلا. 5 ما بقاوش عندي لي روسو. من بعد من عند كابنيت خدينا المون ماري. هذا بغا باش يكون بحال بنته. نفس اللون نفس الشكل. هذه بور مون ماري، وهذه كانت هنايا حيدتها. هذه جو بونس خديناها ب 16 باوند، كانت جو بونس ب 24 30 ما عقلتش، مي لو بري ديالها باش خديناها ب 16. وهذا البنطلون هذا اون بلو ديال قطيفه رقيقه، هذا خديناه ب 15 باوند، ولو بري ديالو كان هو 35 باوند. هذا زوين بزاف، الكاليتي ديالهم زوينه. سالينا من غاب. ندوزو دابا لي برودوي اللي خديت من نيكست. خديت لبنتي دي شوسور هادو فنيونين، ريغاردي موا سا، زوينين. ديال الدان في الكري ومبطنين من الداخل، وفيهم هنا واحد لو بتي ديتاي هنايا وريدات. هادو لو بري ديالهم كان 20 باوند وخديتهم انا ب10. فوالا. وخديت لي هذا شوسور وحدين اخرين، هادو بور الصيف. دونك عاديين في هاد لا كولور كامل، وفيهم حتى هما داك لو بتي ديتاي هنايا بتشيك تشيك. ابري خديت ليها كلكو شوميز باش تلبسهم مع لي جين ولا مع لي ليغينز. هذه كانت ب7 ونص، وخديتها انا ب3 ونص. فوالا. دونك هي فيها دي بتي ديتاي بحال هكا وريدات. انا فكرت غتجيها زوينه مع ان جين بلو. خديت ليها ابري هاد لو بول هذا سخيخن، مكتوبه فيه ليتل ستار. خديته لها ب4.5، كان ب9.5. جيسبر ما نطولش عليكم لا فيديو بعد لي ديتاي ديال شحال كانوا وشحال ولا. وهذا الجين هذا عجبني هكذا ديلافي زويون، خديته لها ب5 وكان ب10. فوالا. ابخي عجبوني واحد الكسيوات زويونين للصيف، اللي تلبسوهم مع دي بالغين غيجيوها زوينين، ديال القطن وخفاف. هادو كانوا ب7 باوند وخديتهم ب2 ونص. فرانشمون كنت اول مره كندير لي سولد في راس العام. صراحه ما عمرني ما خرجت نتقدى لو جور ديال لي سولد اولا لي جور كي سويف. ديما كنتسنى على خاطري. دونك كنمشي ما تلقاش شي حاجه اللي فريمون انتريسون. وهاد النوبه فرانشمون لقيت دي سوربريز بحال هاد الحوايج اللي رخاص بزاف عند نيكست.
سورتو انها زوينه ولا كاليتي ديالها زوينه، دونك جيتي كونطونط. هذا خديته ليها ب4.5 وكان ب9.5. ان بول اوفير هكا اللي تقدر ديروا عليه اون غوب ولا كسيوه ولا اي حاجه. وكسيوه واحده اخرى نفس الستيل ديال الكسيوه اللي قبل، ولكن هذه بالكمام، حتى هي نفس ستيل ايفازي بحال هكذا، وعندنا ان تي بابيون. هذه كانت ب3 باوند، ما كاتبينش لو بري اوريجينال ديالها، غادي تكون غالبا 6 ولا 7 ولا 8 مون. فوالا خديت ليها ان مونطو، هذا عجبني بزاف، هذا المونطو زوين ومبطن من الداخل وفيه هنا الفوغور. هذا كان ب20، كان 23 وخديته ب10. فوالا ومن بعد خديت هاد لو جيلي هذا اون فوغور، حتى هو مبطن لا ميم شوز، فيه جويبات وهنايا قبيب. اون فيت هذا بحال الشكل ديال لو جيلي اللي خديت لراسي في لا فيديو ديال، راني خليته لكم في لا فيديو الاولى ديال فيديو اول، كنت خديته من ستراديفاريوس. هذا تقريبا نفس الستيل. فوالا عندي ودينات هنا سو كيوت. صافي هادشي اللي خديت. باقي الحويجات اللي خديت لراسي انا من نيكست، والحويجات اللي خديت لمون ماري. بالنسبه لي انا ما خديت والو صراحه من نيكست، خديت غير هاد البيجامه هادي. لي بيجاما ديالهم سون دو تري بون كاليتي، كانت ب25 وانا خديتها ب8 ديال القطن، خفيفه. هنايا مع الدجور سخان، ما كنقدرش نلبس بيجامات سخانين بزاف، دونك شحال ديال القطن هكذا سخيخنه وصافي. خديت لا تاي اس. فوالا اي بور مون ماري سيتي غالبا دي جين. هذا الجين هذا حمقني، زوين زوين بزاف، والثوب ديالو رطيطب وكلشي. هذا كان ب 38 وخديته انا ب 13. فوالا ان اوتر جين هذا في لو نوار، كان ب 35 وخديته ب 17. وواحد السروال عجبني بزاف اللي نسقته مع واحد التريكو جان غزال بزاف في هاد لا كولور هادي. صراحه لا كولور ما بايناش بزاف في لا كاميرا، كتبان كلير، هو الي ان بو بلو فونسي على شنو تيبان لكم في لا كاميرا. هذا كان ب20 وخديته ب10، وقلت غادي يجي مزيان مع هاد لي بول. هذا كان ب 28 وخديته ب8. فوالا هذا ناقصين منه 20 باوند، فريمون ناقصين منه بزاف. فوالا دونك هاد لي دو قلت غادي يجيو مع بعضياتهم. فوالا ما عرفتش علاش السروال كيبان كلير. فوالا شنو مازال؟ صافي هادشي اللي خدينا من نيكست. غندوزو دابا لبرايمارك. برايمارك خديت من عندهم دي شوميز. عجبتني هاد لا شوميز بزاف، شوفوا كي دايره البنات. فرافر. فيها هاد الديتاي هادو بحال هكذا، عجبتني بزاف. هادي خديتها ب5، كانت ب10، دونك هاف برايس. ولي اول مره كنزعم على الصفر. ما عمرني صراحه ما شريت هاد لا كولور، مي اون فيغا تقدر تجي زوينه. نلبسها avec لو نوار نجي بحال شي نحله. هذه حتى هي كانت ب5، فان كانت ب10 وخديتها ب5. اون فيغا كيفاش غادي تجي. وهاد لا كولور هذه زوينه بزاف كتعجبني. هذه حتى هي لا ميم شوز، كانت ب10 وخديتها ب5. لا كولور فيغ دو و لو ميم ستيل، وحده في لو نوار. فوالا حتى هي من بعد لو ديتاي سلسله كتطلع وكتهبط، حتى هي نفس لو بري 5 باوند وكانت ب10. حوايج اخرين من برايمارك خديت هاد لي بونطوفل هادو سخيخنين. هادو كانوا في لو بري اوريجينال ديالهم 2 باوند، ما ناقصين عليهم والو. اي ان بول بور مون ماري، هذا خدينا ايماجيني البنات 4 باوند.
وفرانشمون لا كاليتي ديالهم زوينه، يعني واخا كيتصبنوا واخا تلبسوا مده طويله كيبقاو زوينين بزاف. وخديت لراسي هاد لو جيلي هذا ولا كارديغان، خصني ندير في العلاقه باش يبان لكم اي ثينك. فوالا تيجي زوين في اللبسه. حتى ندير لكم ان شاء الله ان دوزيام لوك بوك بهاد الحوايج هادو. هذا كان ب 14 وخديته انا ب5. فوالا تعجبني هاد لا كولور. وخديت لي ان بينوار باش نسخن به راسي في البرد، واخا هاد العام ما وليش كاين البرد بحال الاعوام اللي فاتوا. دونك بينوار عادي في الغوز. هذا كان ب20 وقيله وخديته انا ب5. دونك ناقصين منه بزاف. اخر حاجه هي هاد لو بونطالون هذا، اخر حاجه في هاد لو ساك. هاد لو بونطالون هذا هو ب5 باوند، كان ب12 في الموف، وحتى هو تيبان كلير في الكاميرا ما عرفتش علاش. اوبس فوالا. وخديت كلكو زاكسيسوار منهم هاد الخاتم هذا ب 50 بي، يعني نص باوند، شي حاجه رخيصه بزاف. عندي هنا ان ساشي واحد ديال بايمارك، خديت منه هاد كسيوه لبنتي. دونك ان تيشيرت ومعاه هاد مش شحال هادي وانا باغا ناخذ لها شي حاجه بحال هكا بالفرافر وزوينه. هادي البنات خديتها ب 5 باوند، كانت ب9، مزيانه ليها الصيف. خديتها لها في طاي عامين، دونك من هنا الصيف تكون كملت عامين ان شاء الله. وخديت ليها بيجاما، هاد لو ستيل ديال البيجاما بحال هكذا بالسروال، وعندهم هذا كيتحل وتسد بستايف. هذا لو ستيل كنشريه لراسي، وملي لقيت دايرينو للدراري صغار خديت منه حتى هو. هذا ب 3 باوند، كان ب 4. خديت ليها لبسات وحدين اخرين، هاد لو بول ومعاه السريويل ديالو منقط، حتى هما خديتهم لها في لاج ديال عامين. باسكو دابا خديت ليها فرانشمون قبل من لي سولد خديت ليها حوايج بزاف، وقلت ما غاديش تلبس هادو ولا ما غاديش تستافد منهم كتر، نورمال ناخذ لها اون طاي كبر كومسا تستافد منهم. وخديت ليها عاوتاني هاد البول هذا مع هاد السريويل هذا حميمه. فوالا. وهنا بقاو عندي هنايا قشرات فيما مشيت برايمارك شريت قاشر. هادو كانوا ب 3 باوند وانا خديتهم ب 1 باوند. خديت هاد المكانه هادي، عمرنيش جربت لي مونطخ ديالهم، زوينه بزاف، زرقاء سامبل صغيره، كانت ب 4 باوند وخديتها ب 1 باوند. خديت هاد الاكسسوار هذا ديال الشعر اولا بوغ دير فوق راسك، خديته ب 1 باوند، كان ب 3، زوين في الكري. وهاد الباندا هذه حتى هي ولا هاد الاكسسوار هذا ديال الشعر لا ميم شوز، هذا خديته ب 50 بي يعني نص باوند. سي تو بور برايمارك اي ثينك. ومن ايكيا خدينا الاثاث ديال لا شومبر كوشي، وخديت دي كوفريدي هادو كانوا ب 7 باوند ونص، خديت جوج. فوالا. هادو لي 7 باوند ونص الكينغ سايز، وكاين مصغر يعني الدابل والسينجل رخص منهم. دونك هادي اكبر طاي اللي عندهم وقيله هي كينغ سايز، هما اللي بهاد لو بري هذا زوينين والكاليتي ديالهم زوينه ديال القطن. شنو مازال؟ خديت دي تروك من ديال الميك اب. خديت هاد لا باليت ديال البراوز ولا اي براوز من استوديو لندن. انا حطيت لكم لا فوتو في انستغرام وفيسبوك جو بونس، زوينه عجبتني، فيها بليزيور كولور، فيها هاد الواكس، فيها قلم بور البنات اللي تيبغيو يديروا بالقلم،
وهذا الشيء الصراحه اللي ما كتصلح لوالو، جربتها ما عجبتنيش. وهذا التويزر هذا جربته زوين، اللي با مال، ماشي كان كيسحاب لي من هذوك اللي ما كيصلحوا لوالو غير كتلوحهم، مي صدق زوين. من نفس لا مارك خديت هاد لو سيت ديال لي روج ا ليفر، كاين حمار و روز اي موف. هادو بشحال خديتهم؟ خديتهم 2 باوند الواحد، هذا 2 باوند وهذا 2 باوند، كانوا اون ريدكسيون. وخديت هذا لو سيت هذا اللي غزال بزاف، عجبني حمقني ديال الميك اب ريفولوشن. هذا البنات خديته ب 4 باوند اون ريدكسيون، يعني رخيص بزاف. فيه جوج ديال لي باليت، وحده ديال البلاش فوالا، فيها بليزيور كولور، غزاله غزاله غزاله، حمقتني. ديجا جربت البلاش ديالو. وهذه ديال الهايلايتس، فيها بزاف ديال لي كولور اللي غزالين، فرانشمون زوينين زوينين. اول مره في حقا نجرب الميك اب ريفولوشن، اي ثينك اول مره. كنت مجربه لي برودوي ديال موا، في حقيقه زوينين، عندهم شي حوايج زوينين وشي حوايج خايبين. ان شاء الله من بعد ندير لكم ريفيو على لي برودوي اللي خديت من عندهم. وهاد لي بانسو البنات ما كانش كيسحاب لي بانسو ديالهم زوينين، سورتو انهم رخاص رطبين وغزالين غزالين. جربتهم فنين فنين غزالين البنات. الا بغيتو تشريو دي بانسو ا بيتي بري وزوينين عليكم بهذا. جو بونس هادشي اللي خديت. خديت كلكو تروك وحدين اخرين. خديت ان سيت ديال الريحه بور مون ماري. اتوندي نشوف، فوالا ها هو ديال لاكوست. هذا خديته ب 27، كان ب 33، ما عقلتش بالضبط لو بري ديالو، ما كاتبينوش هنا، ولكن غزال حقيقه. اول مره نجرب هاد لاكوست هادي، اولا نجربوا هاد لا مارك مولفين كنشريو من عندها. مي هاد لو بارفان هذا بالضبط زوين زوين. عرفتي دابا هزه الريحه الريحه ديالو عاطيه، ماشي مجهد، داك المجهد اللي كيدار في الراس، وزوين زوين بزاف. انا عجبني هادشي اللي عندي. جيسبر يكونوا عجبكم لي زاشا ديالي واستفدتوا منهم، سورتو البنات اللي ناويين يديروا لي سولد. جو سي كو في البلدان الاوروبيه الاخرى باقي ما بداوش عندكم لي سولد. عطيوني رايكم وخليو لي ان كومونتير ودي لايك كوم توجور. راكم غزالين بزاف لي كومونتير ديالكم والتشجيعات ديالكم، متوش انورميمون. بلان دو بيزو. ومره اخرى كنقول لكم سنه سعيده، دخل عليكم الصحه والعافيه وباش تمنيتوا ان شاء الله. وبسلامه عليكم، تلاقاو 2016. باي باي.